اهلا نرجس، كيف كانت الزيارة تاعك اليوم؟ احكي لي واش درتي اليوم. D'accord. Donc نرجس، شتي المجهودات اللي بذلوهم العمال تاع سيال من السد في المحطة، مراحل معالجة المياه. Donc سيال تبذل مجهودات كبار باش يلحق الماء صالح الشرب للمنزل، ياك؟ Donc كي تلاقاي مع الاصدقاء تاعك، الناس اللي تعرفيهم، لازم تقولي لهم بلي سيال تبذل مجهودات كبار، donc لازم نقتصدوا فواش؟ في استعمال المياه. D'accord، voilà، ويعطيك الصحة. دوكا حبينا نكرموك نرجس، نعطيو لك هديه باسم شركة سيال. عندك الشهادة هديه. Voilà. D'accord. آيا très bien. وعندك هذا القميص d'accord؟ نعم. ومرحبا بك في كل وقت نرجس، d'accord؟ نعم. نعم. صح بنتي. تفضلي. Voilà. Voilà. شكرا على الزيارة تاعك. Voilà بنتي، شكرا. من خلال هذه الزيارة أدعو كل الأطفال للحفاظ على المياه وعدم التبذير، وأشكر كل عمال شركة سيال.